مرحبا بكم أعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات. بعدما تعرفتم على المحور الثاني ضمن مجزوءة الطبيعة والثقافة والمعنون بالإنسان كائن ثقافي، لنا اللحظة موعد مع المحور الثالث وهو بعنوان الطبيعة موضوعا للنشاط الإنساني. إذن في هذا المحور أعزائي عزيزاتي سننطلق من قدرات أساسية نستهدف تحققها لديكم. من ضمن هذه القدرات أولا القدرة على موضعة علاقة النشاط الإنساني بالطبيعة في إطار نقاش فلسفي، ونقصد بذلك أن نبرز أهم التصورات الفلسفية التي تناولت علاقة النشاط الإنساني بالطبيعة، أي هذه العلاقة المتبادلة ما بين الإنسان والطبيعة، وكذلك القدرة على رسم بعض معالم التحولات الفلسفية التي عرفها إشكال علاقة الإنسان بالطبيعة، وأيضا القدرة على فتح الإشكال الفلسفي على قضايا بيئية راهنة، على اعتبار أن البيئة هي هم أساسي للإنسان، وبالتالي لا بد للفلسفة أن تتناول إشكال البيئة بشكل عام. إذن أعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات، في إطار تقديمنا لهذا المحور يمكن أن نقول أن علاقة الإنسان بالطبيعة عرفت تحولات عديدة. فنحن نعلم أن الإنسان في بداياته كانت علاقته مع الطبيعة تتوقف على الالتقاط وعلى الصيد في إطار جو من الانسجام مع الطبيعة. كذلك عرفت علاقة الإنسان بالطبيعة تحولات عديدة، ولكن قبل أن نصل إلى هذه التحولات لا بد أن نركز على أن الإنسان كان يعيش في حضن الطبيعة ملبيا احتياجاته الفطرية، وبالتالي كانت الطبيعة هي بمثابة الأم الرؤوم للإنسان تلبي له كل احتياجاته، وبالتالي هذه العلاقة أيضا اتسمت بنوع من العشق وبنظرة شاعرية من الإنسان للطبيعة. بعد ذلك تحولت هذه العلاقة باتجاه إرادة الإنسان في الفهم، أي فهم ومعرفة واكتشاف قوانين الطبيعة وإدراك آليات اشتغالها قصد السيطرة عليها والتحكم فيها. إذن هذا السعي المحموم للإنسان للتحكم في الطبيعة والسيطرة عليها أفرز نوعا من الاستنزاف للطبيعة. معنى ذلك أن إسراف الإنسان في التحكم في الطبيعة عبر دراسة قوانينها وآليات اشتغالها تولد عنه نوع من الاستنزاف الكبير لمقدرات الطبيعة. إذن في زمننا المعاصر نحن نلاحظ أن هناك العديد من الأصوات والدعوات التي تدعو إلى ضرورة إعادة النظر في هذا السعي المحموم للإنسان للسيطرة على الطبيعة، وذلك بالتنبيه إلى ضرورة احترام الطبيعة، احترام قوانينها، وبالتالي حمايتها. إذن هذا سيتولد عنه ماذا؟ سعي إلى تجديد العلاقة مع الطبيعة نحو انسجام معها وتوافق مع الطبيعة. إذن في هذا المحور يؤطرنا إشكال أساسي ننطلق منه يتعلق بهذه العلاقة التفاعلية ما بين الإنسان والطبيعة. إذن نحن نتساءل هنا عن العلاقة ما بين الإنسان والطبيعة باعتبارها علاقة تفاعلية، وعندما نقول تفاعلية معنى ذلك أن الإنسان فاعل في الطبيعة، مؤثر في الطبيعة باعتبار أنها موضوعا لنشاطه، وفي المقابل كذلك فإن الطبيعة لا تقف مكتوفة الأيدي، بل إنها أيضا تؤثر
على الإنسان وتتفاعل معه. نحن إذن نتساءل عن هذه العلاقة ما بين الإنسان والطبيعة، هل هي إذن علاقة انسجام وتناغم وتوازن، أم هي علاقة سيطرة وتحكم واستغلال؟ وكيف إذن السبيل إلى الحد من التدخل السلبي للإنسان تجاه الطبيعة؟ كيف إذن نؤسس وعيا جديدا لدى الإنسان يتمثل في ضرورة الحد من هذا الاستغلال المفرط والاستنزاف المبالغ فيه لموارد الطبيعة ومقدراتها؟ إذن هذا الإشكال يقودنا بطبيعة الحال إلى الانفتاح على موقف أساسي من المواقف الفلسفية المعروفة لدى الفيلسوف الفرنسي روني ديكارت.